طيب خلينا نروح شوي لموضوع الديو. ليه ما عم بتفكري بديو؟ اليوم قديش بتلبقي اذا شفناكي بالصورة انت، وموجه له تحية كبيرة وبوسات سعد المجرد، اثنيناتكم حلوين، stylish، ممكن تعملوا الموسيقى واللبس المغربي الحلو وتغنوا شيء حلو. شو بتفكري بالفكرة انك تعملي انت وسعد شيء؟ بتقولوا له شيء لسعد من هون؟ الصراحة تحية كبيرة لسعد، وان شاء الله يكون بالف خير. هو صديق لي عزيز ومن زمان يعني، وكان اول commentaire اللي كان عملوا لي سعد في الفيسبوك كان كاتب لي a duo with me ان شاء الله، بس لسه ما نفذ الوعد. يلا وعد الحر دين، هيك قالت الصبوحه يا سعد. لا تحية ليه، هو مجرد يكون بالف خير وهذا نتمنى ليه كل خير. لكن فكرة ديال الديو ما بعرف، انا بحس انه لازم نثبت حالي اكثر واكثر، يعني بحس حالي بعد ما عمل، يعني ما عملت شيء. هلا ما تقولي هيك، بركي جاهزة الديو، سعد هي جاهزة، قولي له أنا جاهزة، قولي له أنا جاهزة. okay أنا جاهزة. بس والله يعني إن شاء الله، ليش لا؟ وفكرة الديو حلوة، ليش لا؟ بس إن شاء الله خير، يعني من هنا لقدام نخرج أغاني اللي عندي. نعم. وخلص يلا ناطرة ال call تبع سعد. إن شاء الله إن شاء الله إن شاء الله.